السلام عليكم الاخوان، كي جايين نتوما؟ منين كلشي مزيان؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا اول فيديو لي على هاد القناه. هذا فيديو ماشي كي بحال اي فيديو، هذا فيديو كنت نقول شحال هادي بغيت نديرو وجات الفرصة انني نديرو. ودابا هادي راه 2:30 الليل، كلشي ناعس تقريبا وفايق، تنقول واش نديرو ولا ماشي نديرو. تا قلت صافي، خدت واحد القرار نهائي اني ندير هذا الفيديو. هذا الفيديو هذا بنوثق فيه واحد الرحله، وهاد الرحلة اللي كنت شحال هادي تنقول راه بنبداها، والعام اللي تنقول بنبداها وباقي ما بديتها. وتنلاحظ انني تنضيع الوقت، ولا بقيت تنقول هكا ما عمرني غادي نبدا هادشي اللي خصني نبدا، ولا ما عمرني غادي نبدا هادشي اللي خصني ضروري نبدا. هو انني نحاول خلال عام نضابط ونصبر لمدة عام ونشوف النتيجه. العام اللي جا تنقولوا هاد العام، والعام اللي جا تنقولوا هاد العام، وانت راه متفق معايا في هاد الهضرة هادي. شحال من مرة قلتي هاد المرة وباقي انت في بالك. داكشي علاش قررت انني نوثق هاد الرحله، وهذا اول فيديو لي في هاد القناه، انني نتغير نحو الافضل لمدة عام. كل نهار بنشارك معكم رحله، تو كان نشوفوا التغيير ان شاء الله. الهدف هو انني نوثقها باش من هنا يدوز عام نقول راه بديت، لا تغيرت نقول راه بديت، كل ما بديت كل ما تغيرت، وتبقى هادشي موثق باش نشوف باش الا دازت المدة تشوف كي كنتي تتفكر، كي كنتي الطريقة كي تهضر، كي فهمتيني، تتشوف راسك واش تبدلتي ولا بقيتي انت هو. حيت الا ما تبدلتيش في هذا الوقت راه صعيبة بيكون بين كي بحال دابا. اول غلط ديرو انا دابا هو انني صراحة فهمتيني كيف بنحيد الصهد، ما باقيش نصار باش نفيق بكري، حيت الا بقيتي سهراني تتهلك راسك وكاك فابور. خصني باقيش نسهر السهران، خصني هاد الوقت نكون ناعس باش نفيق الصباح بكري. والحمد لله راه تنفيق الصباح بكري، ولكن يقدر تفيق الصباح بكري وما تفيقش بديك الحيوية. شحال كان انت هنا تصبر تنعس ساعة ساعتين، اش باقي بدير في النهار ديالك؟ ما غاديش دير والو. داكشي علاش بنحاول نقاد نعاس، ماشي بالضرورة تكون 8 السوايع، هو راه بتحاول ديرها 8 السوايع، ولكن راه ما يمكنش ديرها 8 السوايع من خلال المهام اللي تدير خلال النهار. ما علينا، شكال جاني مع اول مرة تندير فيديو طويل بحال هكا، ما علينا. فهمتيني كيفاش بتفاوت على العدد الخبيث، الحمد لله راه تفاوتنا عليهم الى اخره. دابا مع بحال تجمع داكشي كتير، داكشي اللي بينقول وبيخرج، فهمتيني كيفاش. ما علينا ويكون خير ان شاء الله. كما قلت لكم هذا اول ليا فيديو في هذه القناة هادي، ومن بعد عام غادي نشوفوا اش من بعد عام غادي نشوفوا ان شاء الله، ويكون خير ان شاء الله والقادم افضل. ما فيها بس انت تبدا مع هاد الرحلة هادي وجرب خلال عام، عام واحد من حياتك دير فيه داكشي اللي خصو يدار وما ديرش داكشي اللي ما خصوش يدار. تعلم لغة، دير شي حركة، تبدل، ما تترينيش تريني حتى هدف بك تقاتل في هاد العام هذا، فهمتي كيف؟ ويكون خير ان شاء الله والقادم افضل. ومرحبا بك في هاد المجموعة هادي، في هاد التحدي هذا، ما ساهلاش كل نهار خير ان شاء الله. تهلا في راسك ويكون خير ان شاء الله.